أنه لم يتلقى بصفة رسمية أي معطيات عن عدد المعنيين بهذا الإجراء، وإن كانوا جميعا أصحاب مؤسسات حقا أم لا. ونبه إلى أن عامل الوقت يعد مهما جدا، وأن البطء في معالجة هذا الملف يهدد وجود العديد من المؤسسات وبالتالي مواطن الشغل فيها. فهناك اليوم من هو محروم من جواز سفره منذ أكثر من سنتين بسبب البطء في الإجراءات القضائية، وكل ما نتمناه هو أن يقع تلافي هذا الوضع دون مساس من حقوق أي جهة. وقد سبق واقترحنا تعويض إجراء المنع باستخدام إجراءات تحفظية أخرى لا تؤثر على نشاط المؤسسة وتحقق حقوق المجموعة الوطنية. وكل ما نتمناه اليوم هو تلافي هذا البطء. أعتقد أن قانون العدالة الانتقالية يمكن أن يكون إطارا لمعالجة هذا الملف. حضرات السيد والسادة، لا شك أن جانب العدالة الانتقالية في عملية الانتقال الديمقراطي هام جدا، ولكن النجاح في باقي الجوانب هام جدا أيضا، خاصة من حيث وضوح الاستحقاقات السياسية القادمة حتى تتوضح الرؤية. غياب موعد محدد للانتخابات المقبلة والتأخر المسجل في صياغة الدستور الجديد والمصادقة عليه أثر على مناخ الاستثمار، وجعل العديد من المستثمرين الأجانب يترددون في القدوم إلى بلادنا وبعض المشاريع فيها، وهو ما يجب التلافيه أيضا بسرعة. إن وضعنا الاقتصادي صعب، ولا بد لاقتصادنا من إجراءات عاجلة وفي أقرب وقت ممكن حتى لا تتفاقم المشاكل. وفي هذا الإطار بدأ الاتحاد يستعد إلى عقد يوم وطني للحوار حول دفع الاقتصاد يوم السبت 11 مايو 2013 بمقر المنظمة، يحضره رؤساء الثلاثة بالطبع شريكنا الاتحاد عام تونس للشغل، ممثلين عن كل القوى السياسية والاجتماعية والاقتصادية ومناطق المجتمع المدني بنظر لأخطر السبل التي تمكننا من استعادة الوسط الطبيعي لاقتصادنا. ونحن نعول كثيرا على هذا الحوار والخروج بتوصيات وأفكار تمكننا من تحقيق هذا الهدف. أتمنى لهذا المنطقة كل نجاح، وأنا على يقين أن حصيلته ستكون مفيدة جدا في مزيد إثار الحوار حول العدالة الانتقالية. أنهي وأقول إن كان فرقتنا الخصومات السياسية سيوحدنا الاقتصاد والحفاظ على المؤسسة ومناخ الأعمال. وشكرا. شكرا السيد المشمري. والآن نحيل الكلمة لممثلة برنامج الأمم المتحدة الإنمائي السيدة نجاة بن صالح. السيد رئيس المجلس التأسيسي، السيدات والسادة أعضاء المجلس التأسيسي وممثلي منظمات المجتمع المدني، السيدات والسادة الحضور، يسعدني أن أشارككم هذا اليوم المخصص لتقديم قراءة في مشروع القانون الأساسي المتعلق بتنظيم العدالة الانتقالية وضبط أسسها ومجال اختصاصها من منظور المعايير الدولية المعتمدة في المجال. لقد مر مسار العدالة الانتقالية في تونس إلى حد هذا التاريخ بمرحلتين أساسيتين. المرحلة الأولى بدأت منذ سقوط النظام، وشهدت إحداث لجنتين أساسيتين لتقصي الحقائق، الأولى حول الانتهاكات منذ 17 ديسمبر 2010 إلى غاية نهاية بدايتها، والثانية حول الفساد والرشوة، إلى جانب عديد اللجان الأخرى مثل لجنة المصادرة ولجنة استرجاع الأموال المغلوبة، وإضافة إلى إصدار مرسوم بالعفو العام ومرسوم بالتعويض للشهداء وجرحى الثورة. وقد يجمع بين هذه المبادرات أو القرارات التي اتخذت في هذه المرحلة الأولى أنها اتخذت بصفة سريعة، يعني دون فهم المجتمع
ماذا يحصل؟ ماذا يجري؟ ما هذه اللجان التي لم نتعود عليها؟ في مناخ اجتماعي وسياسي صعب ومتشنج، وبالتالي كانت تلك القرارات قرارات إثمية وغير ناجمة عن عملية تشاركية وتوافقية. في تلك المرحلة برزت الحاجة إلى عمل بيداغوجي يهدف أساساً إلى التعريف بالعدالة الانتقالية بمتطلباتها وأسسها. ثم أتت المرحلة الثانية، وهي المرحلة التي تلي انتخابات 27 أكتوبر 2011. في هذه المرحلة ووعي من كافة الأطراف بأن العدالة الانتقالية يجب أن تكون عملية تشاركية وتوافقية أساساً، فنما الوعي بوجوب مؤسسة العدالة الانتقالية من خلال التنظيم المؤقت للسلطة، وأحدثت وزارة للغرض، وقد تأكدت الحاجة إلى إطلاق حوار وطني جامع حول العدالة الانتقالية يكون فيه الضحايا شركاء وشركاء. وقد قام مكتب برنامج الأمم المتحدة الإنمائي ومعه المفوضية السامية لحقوق الإنسان بتونس بالعمل بمقتضى برنامج مشترك على دعم الحوار الوطني حول قانون العدالة الانتقالية من خلال توفير الخبرة، التدريب، ودعم القدرات الوطنية في المجال، ودعم المجتمع المدني وخاصة الجمعيات التي تهم بالضحايا. وأنتجت تلك المشاورات الأولى بين وزارة حقوق الإنسان والعدالة الانتقالية المحدثة والمجتمع المدني، أنتجت إحداث لجنة فنية للإشراف على الحوار الوطني حول العدالة الانتقالية، فتحت بدورها الترشح إلى 6 لجان إقليمية خضعت للتدريب بدعم من برنامج الأمم المتحدة الإنمائي والمفوضية السامية لحقوق الإنسان. وكلفت تلك اللجنة بإعداد مشروع قانون إحداث الهيئة المستقلة للعدالة الانتقالية، وهو المشروع الذي نتدارسه اليوم والذي تم إجراؤه بالمجلس الوطني التأسيسي. واسمحوا لي في هذا السياق أن أبدي بعض الملاحظات حول المسار في حد ذاته وحول المشروع القانوني من جهة أخرى. الملاحظات العامة حول المسار أن هذا المسار هو في حاجة إلى رؤية شاملة وغير مجزأة، وأنا قمت بالتذكير في المرحلة الأولى بتعدد اللجان وتعدد المبادرات في ظل عدم فهم المواطن لكل هذه الآليات، وهو ما أدى إلى تعدد كما قلت اللجان الآليات، وأيضا مبادرات تشريعية وقانونية مثل قانون العفو التشريعي العام، وهو ما يجعل البعض لا يفهم كيف يأتي عفو تشريعي في حين لا يعرف المواطن حتى هؤلاء الضحايا ماذا فعلوا، لماذا حكم عليهم. إذا لم يكن هناك عملية لكشف الحقيقة ومشاركة المواطن فيها وسماع هؤلاء الضحايا. حماية مسار العدالة الانتقالية من التجاذبات السياسية، والسيد المسؤول عن مركز الكواكب له توضيح آخر أو تسمية أخرى يقول التحزب أو حماية هذا المسار من التحزب، لأن هذا التسييس يضر بمصلحة الضحايا أولا. الهيئات المستقلة للعدالة الانتقالية ليست هدفا في حد ذاته، وهذا يجب أن يكون في وعي الجميع، وإنما قيمتها تبرز من خلال مساعدتها على مواجهة الماضي ومعالجته بما يسمح من تحقيق السلام الداخلي. ولكن حتى ولو تم هذا الانتقال الديمقراطي، العديد من هذه اللجان تتعرض للانتقال إلى يومنا هذا. فإذا في هذا قلت اللجنة ليست يعني في حد ذاتها هدف، وإنما نجاح في قدرتها على تخطي والتجاوز الماضي بكل الوقت. أما عن الملاحظات العامة في خصوص المشروع في حد ذاته، أقول أن هذا المشروع ينطوي في مجمله على المعايير الأساسية للعدالة الانتقالية.
وأسسها، ولكنه يحتاج إلى بعض التعديلات يمكن الفقهية والشكلية من ناحية، وإلى توضيح بعض المفاهيم المتعارف عليها دوليا من جهة أخرى. وهنا على سبيل المثال أذكر ما التعريف الذي ورد في القانون بخصوص الضحية. من هي الضحية؟ وكيف يمكن لجنة للحقيقة لجنة الحقيقة والكرامة أن تعالج مثل هذه الضحية، cette catégorie de victimes qui est donc les régions défavorisées. أقول أيضا مثال آخر في القانون هو تعريف الانتماء. يجب حسب رأيي أن يكون ملائم أكثر بالتعريفات التقديرية، فيمكن بالعكس على عكس الضحية يمكن توسيعه أكثر وإدماج مثلا في ذلك التعريف المعاملات اللامنسانية والإيقاف المطول الذي لم يشمله القانون. أدرج القانون قضايا الفساد المالي، وهذا في حد ذاته البعد الاقتصادي والاجتماعي في القانون أنا شخصيا أعتبره شيء جيد، وهو سابقة في قوانين العدالة الانتقالية التي غالبا ما شملت الحقوق السياسية والمدنية فقط، وهذا أمر جيد. ولكن القانون لم يعالجه بالكيفية الواضحة التي يمكن أن في اعتقادي أن إذا بقيت على هذا أكمل. إذا هنا عدت سيدي رئيس الجلسة بعض الأشياء. إذا قلت مثلا الجانب المتعلق بالفساد المالي يمكن توضيحه، وخاصة في علاقته مع اللجان الأخرى، يعني لجنة مقاومة الفساد وأيضا القضاء العادل تشكل مدخل وإيضاحات إضافية إلى السادة الحضور، مع تجديد شكري العمل الرائع والمبادرة الرائدة التي يقدمها المجتمع المدني. كما أؤكد لكم عزم مكتب برنامج الأمم المتحدة الإنمائي على مواصلة دعمه للجهات الحكومية وغير الحكومية لمواصلة الحوار البناء حول هذه المسائل الجوهرية. وشكرا. شكرا للسيدة نجاة بن صالح. ونختم مع السيد مع كلمة ممثل المفوضية السامية لحقوق الإنسان بتونس السيد ديمتر شالي. Nationale indépendante pour la justice constitutionnelle, Monsieur Amin Ghali, directeur du centre Kaoudiki, Monsieur le représentant de l'UGTT, Madame la représentante de l'UTICA, et je prends note de votre remarque, on va vous impliquer dans nos événements. Chers Mesdames et Messieurs, c'est un plaisir et honneur pour moi de m'adresser à vous aujourd'hui dans le cadre de cette conférence. Je dois dire que cette journée s'inscrit dans la lignée d'une série d'efforts et de mesures adoptées par la Tunisie pour faire face aux violations des droits de l'homme commises dans le passé. Ces mesures comprennent notamment la création d'une commission d'enquête sur les abus et dépassements commis pendant la Révolution, de la commission d'enquête sur les affaires de malversation et de corruption, la promulgation des décrets loi prévoyant l'octroi de réparations pour les victimes du passé, et bien sûr la rédaction sur la base de larges consultations nationales et régionales du projet de loi organique. Je voudrais aussi mentionner ici la consultation récente organisée à l'Assemblée nationale constituante sur ce sujet. Le Haut Commissariat des droits de l'homme tient ici à saluer les efforts accomplis par tous les membres du comité technique chargé du dialogue national, ainsi que ceux de plus de 100 représentants régionaux qui ont assuré la tenue de ces dialogues au niveau de chacun des gouvernorats en Tunisie, afin de recueillir des opinions et les besoins des victimes et des citoyens en matière de justice transitionnelle. Le Haut Commissariat aux droits de l'homme et son partenaire le PNUD sont fiers d'avoir accompagné chacun de ces efforts depuis le lancement du dialogue national
en avril 2012. Le projet de loi est donc le résultat d'un large processus de consultation nationale. Ce caractère consultatif et participatif est essentiel à la légitimité même de la justice transitionnelle. Et il importe de poursuivre ce dialogue dans chacun de ces étapes, y compris lors de la sélection des membres de la future commission Vérité et Dignité. Processus qui devra impliquer le plus largement possible l'ensemble de la société civile. Le Haut Commissariat aux droits de l'homme considère que la société civile doit continuer à s'approprier le processus de justice transitionnelle. Et c'est pourquoi il participe et soutient les initiatives comme celle-ci. C'est toujours un travail perfectible. Et l'expertise offerte par chacun ne pourra que bénéficier et enrichir les futurs débats de l'Assemblée nationale constituante. Les désaccords dans un cadre juridique commun sont et restent la preuve d'une démocratie vivante. Comme l'a si bien dit Monsieur le Président de l'Assemblée nationale tout à l'heure. Alors nous devrons encourager comme tel ces désaccords et ce débat. À nos yeux, l'essentiel reste que le projet de loi fasse référence à un cadre normatif et juridique qui respecte les normes et les standards internationaux relatifs à la justice transitionnelle et qui inclut de manière compréhensible le droit à la justice, le droit à la vérité, le droit aux réparations et les garanties de non-répétition. Ces quatre piliers sont indissociables et doivent être poursuivis de manière complémentaire. Par ailleurs, nous voudrions rappeler que la justice transitionnelle n'est pas une forme de justice spéciale, une catégorie spéciale en période de transition. Ce n'est pas une forme appauvrie et diminuée de la justice. Elle correspond, au contraire, à des droits de l'homme bien établis et reconnus. Le droit à un recours efficace, le droit à la vérité, le droit à la justice, le droit aux réparations et le droit aux garanties de non-répétition. Il importe de conserver cet aspect juridique quand ils ont été en proie à une forme de politisation. Pour garantir la réussite du processus de justice transitionnelle, je voudrais insister ici sur trois aspects importants, sur trois risques à éviter, dont vous trouverez un commentaire plus détaillé dans des brochures qu'on peut distribuer ici, qui sont les commentaires du Haut Commissariat aux droits de l'homme et du PNUD. Le premier est celui de la fragmentation des mesures de justice transitionnelle. On a parlé ici des différentes initiatives prises depuis la Révolution et de diviser les victimes elles-mêmes et donc de fragiliser l'ensemble des processus de justice transitionnelle. On a parlé aussi du risque d'une politisation de la justice transitionnelle. Une solution pour éviter ce risque, déjà remarqué par le rapporteur spécial sur la justice transitionnelle lors de sa visite en novembre dernier, est d'inclure toutes les victimes, sans aucune considération de leur appartenance politique ou des circonstances dans lesquelles leurs droits ont été bafoués. La procédure d'élection des membres de la future commission Vérité et Dignité devra donc elle aussi se faire de manière dépolitisée, transparente et participative. Enfin, les attentes des violations passées. Le mandat des mécanismes de justice transitionnelle ne doit pas être surchargé. À ce titre, l'inclusion de la corruption et des crimes économiques dans le mandat de la commission Vérité et Dignité, si elle est certes essentielle,
qu'elle contribue à la reconnaissance d'une demande fondamentale des Tunisiens depuis la Révolution, pourra cependant engendrer des difficultés d'ordre pratique dans l'organisation de son travail, en rendant son mandat trop large et s'avérer donc irréalisable. Cette modestie dans nos attentes quant à ce que la justice transitoire